أقول لك، واحد، أختي، أمي، ابنتي، صحيح هو مو واجب، ولكنه من أعظم المستحبات. ورد عن الإمام الصادق عليه السلام: ما من امرأة، تفتي أختي، ما من امرأة تسقي زوجها شربة ماء، مو تشتغل في بيت سنوات، شربة ماء، إلا كان خيرا لها من عبادة سنة. فهل تفرطين في هذا الثواب أختي؟ بحجة ليس واجب عليك، مو واجب ولكن ماذا؟ مستحب. أختي، نصيحة ثانية: الحياة الزوجية ليست صراع، وإنما ود وتعاون وحب. كما زوجك يتعب خارجا، أنت أيضا تعاوني واتعبي قليلا وين؟ في البيت. ولتكن فاطمة أسوة حسنة لك، فإن فاطمة كانت تخبز وتعجن بيدها المقدسة. ثلاثا، النصيحة: أختي، لو كانت القضية بهذا، أيضا الزوج يقوم لك بأعمال كثيرة ليست واجبة عليه، ولكن يقوم بها وكأنها ماذا؟ واجبة. وأنا لن أذكر ولا حتى مثال، لأني لا أحب علاج مشكلة وأفتح فننتهي من النساء يجوا الرجال يقول ده مو واجب علي، شوف ليش أحد. لا، أنا ما أحب هذا. خلي يتعامل على أنه واش واجب عشان لا تصير مشاكل. هذه طريقة المعالجة الصحيحة، صح لو لا؟ كثير أمور مو واجبة عليه يسويها، فهل تقبلين أن يتركها؟ ما تقبلين، صح؟ فانتين بعد انتبهي. أربعة، الحين بتوجه إلى الزوج. أيها الزوج، تعاون مع زوجتك حتى تشجعها على أنها تعمل وين؟ في بيتك. مهما كان شأنك، علي بن أبي طالب عليه السلام كان يحتطب ويستقي ويكنس، وكانت فاطمة تطحن وتعجن وتخبز. تعاون. بعد تعلم التقدير، تعلم الشكر. تتعب تكدح الزوجة طول اليوم، أقل شيء تقول ماذا؟ شكرا يا أم فلان، الله يعطيش واضح لو لا؟ هذا علاج مصغر للمشكلة. أتمنى من أخواتي وأمهاتي أن يأخذوها نصيحة من ذهب.